C'est bon. Donc, on va l'exercice 4 à la série 1. Soit un fil électrique en cuivre de 0,573 mm de diamètre, transportant un signal de 1 MHz. Bon, là, la question est de calculer l'épaisseur de peau de ce fil. Bon, on a la formule à la fin de l'exercice. C'est la formule de l'épaisseur de peau. Je connais l'épaisseur de peau. La surface تاع le câble. Voilà. Donc, tu as la surface تاع الكابل. هكذا. d'accord. بصح لا بارتي اللي منها اللي حيجوز فيها الكورون جينيرالمون حيجوز في المحيط تاع الفيل تاعك. حيجوز في ليكستريميتي. d'accord. هكذا. دونك هذيك لا سيرفاس تقدر تكون ضيقه، تقدر تكون واسعه. كل ما تزيد لا فريكونس، تاع السينيال، كل ما لا سيرفاس اللي يجوز فيها الكورون تضيق. وكي تضيق لا سيرفاس هذيك واش معناتها؟ تنقص معناتها يزيد، لاتونسيون. معناتها تزيد لا ريزيستونس تاع الكابل. دونك تنقص لا طونسيون ويصرا شي دو طونسيون. هكذا. دونك لا كيسيون هنايا عطاك لي بارامتر اللي تحتاجهم، وعطاك هنايا هاد لا فورمول. دونك هادي دلتا هادي اللي هي ليبيسيغ دو بو 2 فوا رو اوميغا مو. بون مو هي لا بيرميابيليتي تاع الكابل، اوميغا هي 2 بي اف، ورو هي الديامتر ولا الريون. دونك ابليكاسيون نيميريك تلقاو ليبيسيغ دو بو هي 65.62 ميكرومتر. دونك كيما راك تشوفو من ديامتر اللي هو 673 ميكرومتر، دونك عندي غير 65.62 اللي يجوز فيها الكورون. هادي علاش عندي لا فريكونس تاع 1 ميجا هرتز. شوفوا هنا لا فريكونس في لا فورمول راهي في الدينوميناتور. معناتها كل ما تزيد لا فريكونس كل ما تضيق لا سيرفاس اللي يجوز فيها الكورون. تزيد تنقص. دونك ان ابليكاسيون نيميريك برك. calculer la résistance du fil par unité de longueur. بون عندي هاد لا فورمول ثاني. هنا هاد لا فورمول تربط لا ريزيستونس باش بليبيسور دو بو، بديامتر تاع الفيل الكتريك، وبلا لونغور تاع الفيل. هكذا. dans la question قالت calculer la résistance par unité de longueur. donc calculer R sur L. معناتها نحتاج نعرف معناتها pour chaque متر من الكابل تاعي ولا من الفيل تاعي شحال عندي اون ريزيستونس. هكذا. دونك كالكولي ار سور ال، نجيب ال هنايا يبقاو لي هاد لي بارامتر، بقى لي رو هنايا وهادو هنا في دينوميناتور. ابليكاسيون نيميريك. دونك عندي رو، عندي دي ديامتر، وعندي عندي ليبيسيغ دو بو. بون رو لي هي ريون ودي ديامتر. دونك واش نلقاو 0.16 اوم بار متر. معناتها بور شاك متر من الكابل تاعي لا ريزيستونس تاعي تزيد ب 0.16 اوم. راكم معايا لحد الان؟ وي انا معك. بون نشوف لا بلوبار تاعكم راهم ديزاكتيفي لي ميكروفون تاعهم، معناتها كيحبوا يسقسوني سؤال ولا كيفاش حنسمعهم. وي مسيو انا معاك. وي مي اكتيفي لي ميكروفون تاعكم باش تسقسيوني. بون دوكا la question C, elle calculer la résistance totale du fil pour une longueur de 1 km. Donc elle m'a donné la longueur. Donc tout simplement, le paramètre تاعي fois L. Donc شحال نلقى 0.16 fois 1000 bon بالمتر نلقى 162.25 اوم. دونك معناتها الفيل الكتريك تاعي تكون عنده لونغور تاع 1 كيلومتر راح يشبه اون ريزيستونس تاع 162.25 اوم. La question D, pour quelle longueur de câble le signal est atténué par 3 décibels, sachant que le signal est caractérisé par une tension d'amplitude 9 volts et un courant de 20 milliampères. كاينه فورميلا هنا ثاني. بون فورميل بصح ماشي فورميل اكسترا اوردينير. واش رايكم؟ هاد القانون شنو هذا؟ تاع ماش هاد القانون؟
افيكاس بافيكاس لا هذيك آه. من الفوق في سير لغه راسين وي في سير نعم هل يساوي في سير اي في سور اي وي تري بيان دونك لا لوا دوم وي دونك راني حاب نعرف بور كال لونغور دو كابل سينيال تاتيني 3 ديسيبل معناتها شنو هي لا لونغور اللي الكابل تاعي فيها ينقص 3 ديسيبل دونك قبل ما نعرف لا لونغور لازم نحسب قبل هاد لا ريزيستونس دونك واش معناتها السينيال تاعي تاتيني 3 ديسيبل معناتها في الدخله تكون عندي 9 فولت في الطرف الاولاني تاع الكابل وفي طرف لوتر اكستريميتي تاع الكابل تكون عندي 9 سور لا راسين دو 2 9 sur la racine de 2 pour une tension معناتها une atténuation تاع 3 ديسيبل هذه تعرفوها في لي فيلتر بون هذه تعرفوها في لي فيلتر كي نقول لي طونسيون تنقص 3 ديسيبل معناتها كومسي قسمتها على لا راسين دو 2 دونك هاد دونك لا ديفيرونس دو طونسيون ما بين الاطراف تاع الكابل نقسمها على شحال على الكورون تاعي الكورون اللي يرفدو السينيال تاعي دونك 20 مليون امبير دونك عندي اون ريزيستون تاع 131.8 اوم دونك كي يكون يكون عندك الكابل تاعي لا ريزيستونس تاعو 131.8 اوم هاد لا ريزيستونس راح تسبب لي اون اتينياسيون تاع 3 ديسيبل بون لا لونغور تاع الكابل اللي تقابل هاد لا ريزيستونس تو سامبلومون نعاود نابليكي هاد لا لوا دونك ار فوا ار دونك ار ديفيزي بار هاد البارامتر باش نلقى ال نلقى 812 متر هكذا دونك ابري 812.33 متر الكابل تاعي تاتينيا 3 ديسيبل وهذا ليكزارسيس الهدف منه انكم تاخذوا فكره على لاتينياسيون تاع الكابل كيفاش تصرى الفينومين تاع لي بي سور دو بو دونك انا 812 متر كومام هي ديستونس كبيره بون جينيرالمون سي رار في بوس دو تيران ولا في بروتوكول كومي ولا في لي ريزو اندستريال سي رار وين تلحق هاد لي لونغور بون قبل ما ندوز لا دوزيام سيري شكون عنده سؤال اللي حاب يسقسيني قبل ما ندوز لا دوزيام سيري دونك ندوزو لا دوزيام سيري بون لا دوزيام سيري هادية راهي لا مام مي شنو كيعاود تريفيزيتي لقيت فيها كالكو زيرور دونك ومن بعدا كي نكملو عاودو ندخلو لا بلاتفورم و تيليشارجيو لا دانيير فيرسيون بون دي زيرور صغار ماشي حاجة كبيرة دونك ليكزارسيس 1 هنا عندي دو شيما عندي شيما A شيما B ولا دياغرام A دياغرام B بون دياغرام A عندي سينيال دورلوج وعندي سينيال داتا دانفورماسيون بار كونتر في الشيما في دياغرام B عندي غير داتا بون هنايا بريومبول سي لو فيلد ولا الشون دو سينكرونيزاسيون هذا الاف اس دي فريم ستارت ديليمتر فريم اند ديليمتر بون قبل ما نشرحو شو قبل السؤال قالك نومي شاك ميثود دو ترانسميسيون بون كيما تشوفوا لا ريبونس قدامكم هذه اسمها سينكرون وهذه اسمها اسينكرون علاش هذه سينكرون نعم عجل كلوك دوك انا كيهمني ليميتور ولا ترانسميتور كي يبدا يبعث لانفورماسيون تاعو لازم لي ريسوفي لو ترانسميتور يعرف منين يبدا يقرا يعرف الان منين يبدا زيرو من يبدا لانفورماسيون هذه الداتا من تبدا دونك لازم يكونوا سينكرونيزي لازم تكون اون كادونس وهذا شكون يخدم هذا يخدم على لورلوج في هذا لو كا دونك الريسيبتور راهو يستنى غير يلحق لو طوب دورلوج ولا الفرون مونطون تاع لورلوج بون يعرف بلي لانفورماسيون تاعو راح تبدا دونك في هذا لو كا يبدا ديريكت منا من الاف اس دي انفورماسيون اف او دي بار كونطر في لو كا تاع كومونيكاسيون اسينكرون ما عنديش اورلوج دونك واش يديروا قبل ما تبدا لانفورماسيون وريماركيو بلي هاد الدياغرام هنايا وهنا راهم كيف راكم معايا في السينكرون اسينكرون لي دياغرام راهم كيف ابارتير منا بصح شنو هنا في لو كا اسينكرون عندي هاد لي كاتبيت هذا اسمه بريومبول ولا سينكرونيزاسيون دو فيلد دو شون بون دونك لو ريسيبتور راهو يستنى في كومونيكاسيون اسينكرون حاجه الاولى ما على بالوش وقتاش تبدا لانفورماسيون والحاجه الثانيه ما يعرفش الدي بي ما يعرفش لا فيتاس تاع ترانسميسيون دونك كيفاش يعرف لا فيتاس تاع ترانسميسيون اسكو 1 ميجا بيت بار سكوند 100 كيلو بيت بار سكوند يعرف بهاد لو شون. دونك واش يصرى؟ يجي هاد الفرون مونطون
يجي هاد الفرومونطون، ومن بعد يروح يستنى وقتاش البروشان فرومونطون وقتاش يعاود يجيه. قال جاز 1 ميلي سكوند باش جاه بروشان فرومونطون. دونك بهاد الدوزيام فرومونطون يستنتج لا فيتاس دو كومونيكاسيون. نعاود نسقسيكم باش تاكد مليح بلا كنت تتبعوا معايا. دونك جاه الفرومونطون هذايا في لانستون زيرو ديتاكتاه، ومن بعد بدا يحسب الوقت وقتاش يجيه بروشان فرومونطون. حسب بروشان فرومونطون جاه ابري 1 ميلي سكوند هكذا. دونك في هذه الحاله شحال لا فريكونس تاع السينيال تاعي ولا شحال الدي بي؟ 1 كيلو هرتز. 1 كيلو هرتز. 1 كيلو هرتز ولا نقولوا 2 كيلو هرتز، بيسك لو بيت راهو يجيني مام ابري لي فرون ديسوندون. صدير لانفورماسيون ماشي غير كاينه في الفرون مونطون، مام في لي ابري لي فرون ديسوندون. دونك دي بي لي يلقاه ولا لا فريكونس لي يلقاها ملتيبلي بار 2. دونك بهذه الطريقه يعرف لا فيتاس ترانسميسيون، دونك يسانكرونيزي روحو مع ترانسميتور ويعرف كل انفورماسيون وقتاش تجي. Donc la figure A c'est la transmission synchrone, la transmission B asynchrone. A فيها l'horloge, donc récepteur يتبع toujours l'horloge, donc ما عنده حتى كالكول يديرو، يتبع l'horloge برك باش يكون en synchronisation avec transmetteur. Par contre في الكوميونيكاسيون اسينكرون لازم يتبع البريومبول ولا الشون سينكرونيزاسيون باش يدير دي كالكول يستنتج منهم فيتاس دو ترانسميسيون، ومن بعد باش يقدر يسينكرونيزا مع الترانسميتور. Point 2. Calculer le temps de transmission de chaque méthode pour un débit de 100 kilobits par seconde. Donc, أعطيتكم الديبي. السؤال هو هاد اللي طرام هادوما في لو كا A في لو كا B شحال ياخذوا وقت باش يتبعتوا. دونك كيفاش نديرو؟ عندي لي طرام راني نشوف فيهم وعطاني لا فيتاس اللي هي 100 كيلو بيت بار سكوند. دونك السؤال هو شحال الوقت اللي لازم باش نبعث شاك ميثود، باش نبعث لا طرام في شاك ميثود. نعم نحسبوا لي بيت شحال عندنا. وي طري بيان. بعد كي نلقاوهم nombre de bits sur 100 كيلو نضربوهم ديفيزي لا فيتاس تاعهم نقسمو. دونك نحسبوا هنايا شحال عندي بيت، كي تحسبوا تلقاو 16. دونك هذا الميساج فيه 16 بيت، في الدوزيام كا هذا الميساج فيه 20 بيت، وفي شاك كا دونك في لا كومونيكاسيون سينكرون لا ترانسميسيون تاع لا طرام تاخذ لي 16 بيت ديفيزي بار 100 كيلو بيت بار سكوند تلقاو 160 ميكرو سكوند. في لو كا اسينكرون عندي 20 بيت ديفيزي بار 100 كيلو بيت بار سكوند نلقى 200 ميكرو سكوند. دونك لا ترانسميسيون اسينكرون تاخذ وقت اكثر من لا ترانسميسيون سينكرون. شكون يقدر يقول لي وعلاش؟ على جال التيست هذاك فوالا على البريوم على لو شون دو 4 سينكرونيزاسيون. بيت وي لي شون غادي كوريجي تا كتغلط ريسيزون. هذا اش قلت لكم كاين دي كوريكسيون، كاين دي زيرو دو كالكول. على كل حال تقدروا تفيقوا لهم باسكو انا كنت غلط في الحساب، اوليو باش 16 كنت داير 12 وانا كنت داير 16 انا. دونك كوريجيتهم. كما قلت لكم بعد دخلوا للبلاتفورم وعاودوا تيليشارجيو لا ديرنيير فيرسيون. Question 3. Bon, combien de trains peut-on transmettre chaque seconde pour chaque méthode en supposant un délai de D égal à 200 microsecondes entre deux transmissions consécutives. Donc المدة الثانية 1 سكوند شحال نقدر نبعث فين طرام؟ عطاني معلومة ما بين طرام وطرام عندي ان ديلي تاع 200 ميكروسكوند. دونك كيفاش نديرو؟ كيفاش نديرو؟ صدير الشيخ كل دو ترام عندنا بليس دو 200 ميكرو سكوند. فوالا كل دو ترام بيناتهم 200 ميكرو سكوند. فوالا صافي دير ايكواسيون كيفاش تقول
وقبل ما تشوفوا ليكواسيون اللي كاتبها هي لوجيكمون عندك 1 سكوند هي لا ديوري توتال وي وعندك Sur عندك لا ديوري تاع ان طراب وعندك لو طون داتونت اللي ما بيناتهم ولا الديلي اللي ما بين دو طرام كونسيكوتيف دونك حتكون فيها اون ديفيزيون. شنو بون هنا واش عندنا؟ عندي ان اللي هو النومبر دو ترام اللي حيت نبعت ان فوا تي تي ار. تي تي ار هي لا ديوري تاع ترانسميسيون هكذا. دونك ان فوا تي تي ار هذا هو المجهول اللي نحوس عليه لانكوني بلس ان موان 1 فوا دي. بون على بالكم علاش ان موان 1 فوا دي. متى اذا بعت باغ اكزومبل 5 ترام تسمى كاين 5 ديلي 4 ديلي 4 ديلي معناتها بيناتهم كاين 4 ديلي داتونت معناتها ما بين 1 و 2 ما بين 2 و 3 ما بين 3 و 4 ما بين 4 و 5. دونك هادو لا سون تاعهم كاع لازم تكون 1 سكوند باسكو لا كيسيون قالت لي بوندون 1 سكوند شاك سكوند. بون نخرج ان نلقاها تيغال 1 سكوند بلس دي ديفيزي بار تي تي ار بلس دي هكذا. وي دونك واش نلقى في لو كا سينكرون؟ نلقى 2778 ترام. في لو كا اسينكرون نلقى 2500 ترام. دونك كيما كنتو تشوفوا في لو كا سينكرون نقدر نبعث بلوس دو ترام. بون باينه بيسك لا ديوري تاع السينكرون ما تاخذش كيما لا ترانسميسيون اسينكرون. بون هنا لا كونكلوزيون هذه المهمه. واش نقولوا؟ بون قبل ما نقراوها اعطوني رايكم قبل. بون كنت تلاحظوا باللي لا ميثود سينكرون نقدر نكسبلواتي فيها لا بوند باسون تاعي دون فاسون بلوس افيكاس que dans le cas تاع la transmission asynchrone. هكذا علاش بوندون 1 سكوند قدرت نبعث بلوس دو ترام. دونك كاين اون ميور اكسبلوطاسيون تاع لا بوند باسونت. مي دوكا السؤال اسكو وشنو هو الانكونفينيون تاع لا ميثود سينكرون ولا اسكو ما عندهاش انكونفينيون؟ لغلوج هذيك ها لغلوج هذيك واش بها لورلوج؟ À chaque fois, دير les calculs. بون هادي في اسينكرون هذا الانكونفينيون تاع لا سينكرون. Oui. 5 ما عندها دي انكونفينيون. نهضر شيخ سينكرون اها سينكرون هذيك دوك مثال ان الداتا تاعنا 000 ما نقدروش نعرفوا اسكو زعما تكوبا الكابل ولا ما. ما كاينش بريومبيل باش نعرفوا دوك بدا الميساج ولا ما. مي هذه الكلوك هو اللي يقول لك ما عندها دي انكونفينيون. باسكو علاش الكلوك calculer, يكون ما كاش يبدا مع الميساج يبداو كيف كيف. كل واحد في الكابل تاعو ولا كيف كل وين تحكي على سينكرون؟ سينكرون. مي هما كابل واحد مي كل واحد فيه الالكتريك تاعو. مثال الشيخ وكان زعما الفيل تاع الداتا تكوبا اها مثال 000 اسكو ما نقدروش نعرفوا اسكو سي الداتا تاعنا هي 000 ولا تكوبا نو. وهذا البروبليم ما يقدرش يصرا في لا سينكرون. خاطرش علاش عندنا البريومبيل وعندنا الاف او ديالك باللي خلاص هنا خلاص. نو ما جاتش الاف نو اسمح لي الاف او دي والاف اس دي ما في داتا ما في سينكرون كاينين. هنا راني مداير بهاد لي فلاش هذوما يتابليكاو على السينكرون. هذا باك اللي ما كاش كيما كي تشوف ما كاش. اوكي بون تو كنت سامبلومون بيت الولا برك. بون تو سامبلومون الداتا عندك فيه الكتريك واحد برك خيط واحد برك في الاسينكرون. بار كونتر في السينكرون ست زوج خيوط دو فيل الكتريك واحد تاع الداتا واحد تاع الكلوك. اوكي دونك حتخسرها في دراهم. دونك لو كو راح يكون غالي. الميثود سينكرون راح تكون بلو كوتوز على الميثود اسينكرون. دونك هنا لا كونكلوزيون تاعنا لا ترانسميسيون اسينكرون اي موان كوتوز باسكو فيها فيل واحد برك. car elle n'utilise qu'une seule ligne pour la communication. D'autre part, la bande passante est exploitée d'une façon plus efficace dans la méthode synchrone, car seulement les données nécessaires sont transmises et aucun champ de synchronisation n'est requis grâce à la ligne d'horloge. Donc, هذا شكون هذا؟ Alors, اللي عنده سؤال قبل ما نجوزو دوزيام اكزرسيس.
نروحوا ليكزارسيس 2. Exercice 2. Proposer un format de trame pour un protocole de communication industrielle selon le cahier de charge suivant. Bon, هنا دوماج لا ريبونس راهي قدام لا كيسيون، دونك معليش نحاولوا نتناقشوا شويه قبل ما نشوفوا. دونك كوميونيكاسيون ماتر اسكلاف 32 اسكلاف ماكس. دونك هذه واش تقول لكم؟ دونك هنايا عندي كاي تشارج، دونك راني حاب نخدم ان بروتوكول دو كوميونيكاسيون. دونك واش عندي المعلومه الاولى، قال لي هاد البروتوكول ولا هاد الريزو تاعي راح يكون لا ميثود ماتر اسكلاف، وراح يكون فيه او ماكسيموم 32 اسكلاف. دونك هاد المعلومه واش تقول لنا 32 اسكلاف. ديك شحال لنا من لي بيريفيريك؟ فوالا بون وي شحال عندنا بيريفيريك، مي بارابور كي نجي ندير ديزاين ولا كي ندير لا كونسيبسيون تاع لا ترام تاعي، نومبر دو بيت. فوالا نومبر دو بيت. دونك شحال نحتاج من بيت بور ادريسي هاد لي 5 اسكلاف، هاد لي 32 اسكلاف؟ نحتاج 5 بيت. اوكي دونك 2 بويسونس 5 سي 32. دونك 5 بيت ياخذوا كاع لي فالور من 0 0 0 0 حتى ل 1 1 1 1 1، راح يكون عندي 32 كومبينيزون ولا 32 ادريس هكذا. صح. دونك هذه المعلومه الاولى. دونك في لاطرام تاعي ولا في البروتوكول تاعي راح نريزيرفي 5 بيت بور لادريساج. بون جوج دوزيام بوان، قال لك 4 بوان ماكس باغ اسكلاف. بون كي نقولوا بوان معناتها نقصد اونتري ولا سورتي. شكون فيكم سامع بهذا التعبير هذا لو تاع كي يقولوا 4 بوان؟ لي بوان نومبر 2 بوان في اون انستالاسيون، في اون ارموار ولا في ان سيت. شكون جاز عليه التعبير ديجا اللي دار ستاج ولا؟ كي يقولوا 4 بوان باغ اسكلاف معناتها عندي 4 سوا 4 اونتري سوا 4 سورتي هكذا. بون اونتر بارونتيز ندير لكم او اونتري سورتي نيميريك معناتها وي كمل. دونك هنا واش عندي 4 بي واش نريزيرفي بيسك عندي 4 اونتري، عندي 4 Les اونتري. entrées. دونك هاد لي 4 اونتري كل اونتري لازم نعرف لانفورماسيون تاعها هكذا. دونك بيسك سي اونتري نيميريك، شنو هما لي فالور اللي تقدر تاخذهم شاك اونتري؟ راكم معايا؟ كي نقولوا اون اونتري نيميريك معناتها شنو لي فالور اللي تقدر تاخذهم؟ بينار زيرو ولا بينر 1 ولا 0. Oui. فوالا دونك مي 1 ولا 0 هادو عندهم ان سونس، عندهم معنى. Oui. تقدر تقول باغ اكزومبل ان موتور كيكون اون ايطا دو مارش قال نيفو يجي نيفو لوجيك 1، كيكون اون اري يجي نيفو لوجيك 0. دونك هادو هما لي بوان. دونك هنايا بيس كل اونطري لازم لها 1 بيت بور ليطا تاعها، دونك نريزيرفي لهم 4 بيت بور لي زيطا دي زونطري. دوكا في لو كا تاع لي سورتي هنا قلنا 4 بوان يقدروا يكونوا 4 سورتي. هنا لو سورت في سورتي لو سونس تاع لانفورماسيون يكون انفيرس، باسكو علاش في لونطري لانفورماسيون منين تروح من ليسكلاف اللي فيه لي زونطري يبعثها للماتر هكذا يعلموا بلي زيطا تاع لي زونطري تاعو. باغ كونطر لي سورتي لا كوموند تجي من عند من؟ لا سورتي منين تجي لا كوموند؟ الماتر ليس من الماتر. دونك الماتر هو اللي يبعث لا كوموند، قال طفي الموتور هذاك ولا شعل هذاك الموتور. هنا نهضر على اون سورتي. ولا الحاله الثانيه الماتر يطلب يستعلم عند ليسكلاف يقول له الموتور تاعك وشنو هو ليطا تاعو، اسكو راهو شاعل ولا طافي. دونك في هذا لوكا نهضر على اون اونتري. في لوكا تاع لا سورتي عندي كوموند. واش نحتاج باش نكوموندي اون سورتي؟ واش نحتاج؟ شحال بارامتر نحتاج؟ بور كوموندي اون سورتي. الحاجه الاولى نحتاج
لازم نحدد واش من صورتي باسكو عندي 4 نقدر نكوموندي بالوحده. دونك لازم نعرف نحدد واش من صورتي اللي حاب نكومونديها. دونك هذه المعلومه الاولى لازم نعطيها للسكلاف. والمعلومه الثانيه هي لا كوموند تاعي اسكو 1 ولا 0. راكم معايا؟ وي دونك عندي 4 وي. صورتي. شحال لازم لي نبيت باش نادريسيهم ولا باش نفرق ما بيناتهم؟ دو دو. بيت. دونك كيما لو كا تاع لي زادريس تاع لي زيكيبمون تاع لي زيسكلاف، هنا نحكي على لي زادريس تاع لي بوان. دونك لازم لي 2 بيت. دونك 0 0 معناتها لا بروميير سورتي، 0 1 لا دوزيام سورتي، 10 تروازيام سورتي، 11 لا كاتريام لا دانيير سورتي. دونك نحتاج 2 بيت في لا كوموند، ونحتاج 1 بيت باش نديفيني باش نعرف وشنو هاد لا كوموند، باش ليسكلاف يعرف وشنو هاد لا كوموند اسكو سيتي 1 ولا 0. دونك بلوس 1 بيت دو سون نيفو لوجيك ديزيري. وهنا تروازيام بوان قال لك ترانسميسيون اسينكرون. دونك معناتها ماش حنستعمل اون ليني دورلوج، معناتها حيكون عندي ان شون دو سينكرونيزاسيون. بون لي فونكسيون في هاد البروتوكول دو كومونيكاسيون تاعي، معناتها لي كوموند ولا لي روكات اللي يبعثهم الماتر لي زيسكلاف، هذا المقصود بلي فونكسيون. هنا عندي غير 2 فونكسيون برك، عندي ليغ اكريتور. دونك كيما كنت فاهم فيكم من قبل، لا فونكسيون ليغ معناتها سي دوموند دانفورماسيون، الماتر يبعث ليسكلاف يطلب من عنده معلومه، قال اعطيني ليطا تاع ليكيبمون الفلاني، هذه لا فونكسيون الاولانيه. لا فونكسيون دوزيام ولا لا كوموند دوزيام هي ليكريتور، مثلا بعث اون كوموند قال شعل ليكيبمون الفلاني، طفي الموتور الفلاني. دونك انا لي فونكسيون عندي غير 2 فونكسيون برك. دونك باش نعبر عليهم يكفيني 1 بيت هكذا. دونك هذه هي لا ستركتور تاع الاضراب المقترحه. بون بيان سور عندي بريومبيل هو الاولاني، اف اس دي، اف او دي مع الاخر. دونك هذا الشون تاع الديبي، هذا الشون تاع لا فان، شون دو كالكول ديرور. دوك نشوفوهم بعدا، نشوفوه بروشينمون. وهادو هما المعلومات تاوعي. دونك هادوما دونك او شوا تكون كل واحد كيفاش يحب يبدا بلا فونكسيون، بعد لي بارامتر براسهم بلا دراسيه الخرانيه، كل واحد كيفاش يحب يخدم. دونك هنايا لي 5 بيت تاع لادريس، دونك A4 A3 A2 A1 A0 دونك لي زادريس. ومن بعد لا فونكسيون F0 بيت واحد، هنا 5 بيت كيما تشوفوا تاع لادريساج، بيت واحد تاع لا فونكسيون. وهنايا في لو شون تاع لي دوني عندي 4 بيت، بيسك علاش قلنا في لو كا تاع لي زونطري يقدر يكون عندي 4 بيت او ماكسيموم. دونك من دي 3 حتى لدي 0. دونك هذه هي لا ستركتور بروبوزي تاع الطرام تاعنا. وهنايا تطبيق عملي. دونك في الدوزيام كيستيون قال لك دوني لا ترام كوموند كي مي لو بوان 3 دو نو 011 à 1. دونك هنا لا كيستيون واش يدخل. دونك كي تسمع حاجه اللي قال لي لو نو 011 واش معناتها؟ معناتها ال 11 معناتها لادريس 11. دونك هذه المعلومه الاولى اللي عندي. قال لي هنايا لو بوان نيميرو 3، بوان نيميرو 3 واش معناتها؟ السورتي ولا لونتري. فوالا معناتها لا تخوازيام اونتري ولا تخوازيام سورتي. دونك هذه المعلومه الثانيه. بون هنا واش قال لي؟ هنا قال لي كوموند. كيقول لي كوموند واش معناتها؟ الماتر يبعث لي سكلاف. بون واش معناتها كي نقول كوموند هنا بارابور المعلومات اللي شفناها من قبل؟ كوموند واش معناتها؟ على واش نهضر راني هنا؟ على واش راني نهضر هنايا؟ لونتري ولا نعم لونتري. لا فونكسيون. فوالا كي نقول كوموند معناتها لا فونكسيون، معناتها هنا نهضر على لا فونكسيون. كي نقول كوموند واش معناتها؟ لير ولا ليكتور ولا اكريتور؟ ليغ ولا لي اكريتور؟ اكريتور. نورمالمون اكريتور بيس كوموند. دونك حنا نبعث اون كوموند، دونك حنكتب في ليسكلاف تاعي. دونك هذه المعلومه تروازيام. دونك عرفت لادريس تاع لو بوان تاعي، عرفت التيب تاع لا فونكسيون. هنا واش عطاني مع الاخر؟ عطاني ليطا لوجيك تاع لا كوموند. دونك دونك راني حاب نشعل. كان حاجه برك هذه بون جينيرالمون باختيار تاع لي جون اللي يديروا لا كونسيبسيون تاع لي طرام هذوما ولا تاع لي بروتوكول دو كومونيكاسيون. الان جينيرالمون ما عندها شعل وزيرو طفي، مي تقدر تلقى العكس ماشي لازم.
دونك ليسونسيال برك كل واحد يعرف الانتربريتاسيون تاع شاك بيت. معناتها لي ترانسميتور والريسبتور الالمات والاسكلاف تكون عندهم ميم انتربريتاسيون تاع لي نيفو لوجيك هادوما. دونك في لو كا تاعنا قال لك 1. دونك هذه لاطرام تاعنا. دونك لي من A4 A 0 دونك قلنا 0 11 بون بليكزاديسيمال دونك بالبينه راح تكون 3 0 11. دونك هنا كانت غلطه كان هنايا دونك كوريجيتها. هنا لا فونكسيون بون لو شوا اف 0 الان خيرنا هو ليكريتور. مي لو كان واحد باغ اكزومبل يخير 0 معليش كل واحد الخيار تاعو ليسونسيال يفهمني برك بلي اكريتور. هنايا لي دوني عندي لي بوان نيميرو 3 دونك هنا البوان نيميرو 3 خيرت 11 باسكو ابارامون بون نورمالمون هنا نفهمكم نقول لكم اسكو لي بوان اسكو تبدا تحسبهم من الزيرو ولا تحسب من الان. بيسكو هنا لا سورتي نيميرو 3 ولا البوان نيميرو 3 عطيتو لادريس 11 ولا نيميرو 11. بون اذا تبدا تحسب من الزيرو معناتها البوان 0 بوان 1 بوان 2 بوان 3 معناتها البوان 3 هو لا ديرنيير هو لا ديرنيير سورتي. وي دونك سي جوست كي درت هنا 11. مي بار كونت اذا تحسب من الان حيت تقول 1 2 3 معناتها 3 هي 3 سورتي دونك هذا لازم تكون 10 ماشي 11. دونك سا ديبون يبدا تحسب. نورمالمون نعطيكم هذه المعلومه. بون معليش نديروها رومارك هنايا. قولوا لي زونتري سورتي اللي يزيدوها عندكم. دو زيرو. Donc le point numéro 3 adressé pour 11 ou 1 son niveau logique. Donc c'est pour ça qu'on a 111. هكذا ودي 3 هنايا مانيش حيطو. علاه دي 3 محتاجوش في لي سورتي باش قلنا في لو كا تاع لي سورتي كي كومودين سورتي يكفوني 3 بيت 2 بيت باش نحدد النيميرو تاع لا سورتي و 1 بيت باش نحدد نيفو لوجيك تاعها. دونك 3 بيت يكفيوني. دونك دي 3 هذا ما يهمنيش يكون واش يكون 0 ولا 1. دونك معناتها لو فات ريسيبتور كي يشوف لا كوموند تاع اكريتور دونك دي 3 هذايا راح ينيغليجيه. اوكي دونك ما يتريتيش. La question numéro 3. Donnez la trame question qui demande les états. Donnez la trame question qui demande les états des 4 points du nœud 017 ainsi que sa trame réponse. Donc, هنايا واش عندي؟ كيستيون سي عندي trame question. معناتها الماتر تاعي راح يدوموندي معلومة مع الاسكلاف. هكذا. دونك هنا نعرف واش من تيب دو فونكسيون عندي هنايا. lire, لير بون ليكتور دوموند دو ليكتور الحاجه الاولى. بون هنا ندوموندي لي زيتا دي 4 اونتري دي 4 بوان دو نو دي 017. مثلا عندي لادريس 017 ليسكلاف اللي حندوموندي من المعلومه لادريس تاعو 017. دونك نبداو بلا كيسيون لا طرام تاع لا كيسيون كيفاش تكون ولا ريبونس كيفاش تكون. دونك لا كيسيون عندي لادريس 017 وعندي لا فونكسيون 0 ليكتور اللي هي تعبر على لا ليكتور. وهنايا واش ندير هنايا؟ ندير 3 دي 0 ما يهمش. لا ما يهمش. نعم. ما يهمش بيسك هادي مديوره باش نحطو فيها لي زانفورماسيون ولا لي بارامتر متعلقين بلا فونكسيون. هذه سي جوست دوموند دو ليكتور دونك ما يحتاج حتى بارامتر. دونك يحتاج برك لادريس نحتاج لا فونكسيون. هذا ما كان يكفو ليسكلاف باش يفهم واش هو حاب منه المات لو يستحق منه المات. هذا ما كان. دونك هادوما ليسكلاف حين ينيجليجيهم ما يتريتيهمش ندير 3 دي 0.
بون هنا لو كا تاع لا ريبونس. بون لا ريبونس كيفاش؟ لادريس دونك عاودها 017. دونك هنا لا ريبونس معناتها لا طرا ملي حيبعثها ليسكلاف للماتر هكذا. للماتر. دونك علاش حط لادريس؟ دونك علاش ليسكلاف حط لادريس تاعو؟ باش يعرف منين جات. فوالا تري بيان، باش الماتر يعرف من عند واش من اسكلاف بعث له باش لانفورماسيون، من اسكلاف. بعث له الداتا. بون اف 0 دونك عاود له لا ميم فونكسيون ونحطوا لانفورماسيون. دونك دي 3 ماشي هنا في لا وي اسمح لي استاذ، معليش تفضلي. هنا في لا فونكسيون ماشي هنا راح يقرا مهم. هذاك الماتر شغل اللي يجي من عنده، اللي يجي عنده لا ريبونس. مهم. اسمه هنا ماشي زيرو. لا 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 لازم تحافظي على لا ميم فونكسيون اللي كانت في لاطرام كيستيون. داكور. هذه هي باش الماتر برك يكومباري لا فونكسيون تاع لاطرام تاعو اللي بعثها مع واش ريسيفا، باش يعرف باللي هاد لا ريبونس تاع لا روكات الفلانيه ايه هكذا. وي. لازم إيه. لاطرام لا فونكسيون تقعد لا ميم، ما يقدرش يدير فونكسيون جديده ايه باش توجور في لا ميم فونكسيون، ما درتش فونكسيون جديده. دونك تابعين لا إيه ميم صح. فونكسيون صح. دونك هنا الداتا تاعي دونك دي 3 دي 2 دي 1 دي 0. دونك ما نعرفش انا الداتا هذوما، ما قلت لكمش شكون اسكو كاين ليكيبمون ديماري ولا اري. دونك ما يهمش. دونك باقي قلت لكم برك اللي ياخذوا دي فالور من 4 0 0 0 0 حتى ل 1 1 1. دونك chaque bit représente l'état d'une entrée. Donc soit on, off, marche, arrêt, etc. Bon, on a la question 4. À quel type appartient ce protocole de communication? Bon, دي مازال ما شفناها في الكور، mais معليش نهضروا عليها. Bon, à quel type appartient ce protocole de communication? C'est un protocole orienté bit. Bon, les protocoles de communication تاع l'industrie كاينين بزاف. دونك كاين quelques critères اللي نستعملوهم باش نخيروا الميور بروتوكول اللي يساعدنا. دونك بارمي هاد لي كريتير هو لا كومبلكسيتي تاع البروتوكول تاعي. دونك كاين دي بروتوكول ساهلين، كاين دي بروتوكول معقدين. بروتوكول ساهل جينيرالمون تلقى لا لونغ تاع الطرام تاعو صغيره، تلقاوها بلي بيت، وما تلقاوش فيها بزاف لي بارامتر. وهاد لي تيب وهاد التيب تاع بروتوكول يقولون بروتوكول اورينتي بيت. جينيرالمون نستعملوهم في يكون الريزو تاعي ولا لابليكاسيون تاعي فيها غير دي زيكيبمون بينار ولا دي زيكيبمون نيميريك، معناتها عندهم دي زيتا سوا 1 سوا 0. جينيرالمون في هذه الحاله نستعمل ولا نوظف ان بروتوكول اورينتي بيت، هذا بروتوكول سامبل. بون مور بروتوكول اورينتي بيت كاين بروتوكول اورينتي بايت، معناتها لاطرام تاعي طوال شويه ويكونوا فيها بلوس دو بارامتر، يكون فيها بلوس دو فونكسيون. لي بروتوكول اورينتي بايت يحبسوا حتى ل 16 بايت، معناتها 16 اوكتي. مادام لاطرام تاعي ما فاتتش 16 بايت، مادام راهي كبيره ولا فيها بلوس دو كالكو بيت، نعتبرها اورينتي اوكتي لا اورينتي بايت. فوق 16 بايت معناتها البروتوكول تاعي راهو معقد اونكور بلوس دو بارامتر بلوس دو فونكسيون، هادوما يقولون بروتوكول اورينتي ميساج. دونك هنا في لو كا تاعنا 32 يما 32 بيت بايت 32 32 بايت. وي 32 لا. بايت انا فوق 16 بايت. دونك مادام انا فوق 16 بايت انا اورينتي ميساج. دونك هنا لو كا تاعنا انا بروتوكول اورينتي بيت كيما راكم تشوفوا. كي تاخذ لاطرام طويله كاع تاعنا هي هاديه، شحال لا لونغور تاعها؟ تاخذ 5 6 زيد لا 4 10 بيت مع بريومبول والاف اس دي والاف او دي. دونك ما تلحقش 30 بيت. دونك تو كاع تجي 4 بايت 4 اوكتي. دونك سي بروتوكول سي سامبل بروتوكول. بون كملنا ليكزارسيس 2 اللي عنده سؤال حد الان. اللي عنده سؤال. نو. دونك نكملو. وي. Très bien. صح. بون troisième exercice عنده علاقة بلي توبولوجي. ولي توبولوجي شفناها في الكور. Oui. Soit un réseau qui compose de 4 nœuds raccordés en anneaux. Bon, la figure c'est. Donc à la topologie, il y a anneau. Donc عندك في الحلقة les 4 مربوطين une boucle fermée.
حتى الكابل يخرج من ستاسيون 1 يدور عليهم كاع وفي لافان يعاود يولي لا ستاسيون 1. هنا عطيت لكم لي ديستونس ما بين شاك ستاسيون و ستاسيون. بون يقول ستاسيون معناتها لو ولا ايكيبمون اسكلاف كيما تحبوا. بون لا بريمير كيسيون بون هنا حاد درت موديف بدلت الصيغه تاع لا كيسيون. لا كيسيون لا مام شنو بدلت الصيغه تاعها برك هذا مكان. بون كالي لو طون توتال nécessaire pour que la station 1 envoie une trame question de 5 octets à la station 4. Donc, plus la station 4 répond par une trame de 16 octets. Sachant que le délai entre la réception et la transmission dans chaque station est d est égal à 700 microsecondes. Donc, حاب نعرف الوقت اللازم ليه. حاجة الأولى عنده une trame تاع 5 octets, une trame question, demande d'information, تبعتها على la station 1 la station 4. Donc تخرج la station 1 تروح la station 2. Donc la station 2 تعرف بلي هاد لا trame ماشي ليها, donc تعاود تجوزها la station 3. Station 3. La station 3 تريسيفيها تعرف بلي ماشي ليها, تعاود تبعتها la station 4. La station 4 تحكم لا trame تعرف بلي ليها, توجد لا ريبونس تبعتها حتى باش تلحق ستاسيون 1. دونك سؤال يقول هاد المراحل هادوما اللي هضرت عليهم دوكا شحال ياخذوا وقت. دونك هذا هو السؤال. دونك واش رايكم نتوما؟ وشنو هما لي بوان ولا وشنو هما لي كونديسيون ولا وشنو هما الحوايج اللي اثروا على هاد لو طون؟ Le temps de transmission بين deux stations plus le temps de délai هذاك. الديلي هذا الدي. بلوس. لا لونغور. 3 stations ما يدير الديلي هذاك 3 fois. بون على بالنا هذه هضرنا عليها. بون ستادير واش كنترول دوكا يتابليك عليهم كاع. بون هضرنا لو طون دو ترانسميسيون. هضرنا الديلي. بقيت لا ستاسيون ما تحكم لا طرام عندها باش تعرف اسكو ليها ولا ماشي ليها قبل ما تجوزها. وهذا الدي. كانت حاجه دوكا واحد فيكم قال لا لونغور. ريزيستونس تزيد. نو ماشي نحاول تاكي لاتينياسيون. طون دو ترانسميسيون يزيد. لا طون دو ترانسميسيون لو مام. لا كيزيد لا لونغور تاع. وي يعني فاهم ما سموهش طون دو ترانسميسيون. ماشي. شفنا في لا سيري. يحسب لا باردون. شفنا في لا سيري ديستونس سمي يعطينا اسم. دونك كي تزيد لا لونغور تاع الكابل شي يزيد. يزيد لو ديلي دو بروباغاسيون. دونك نتا طرام لي تفواياجي في 150 متر ماشي طرام لي تفواياجي في 1 كيلومتر. كل واحد شحال تاخذ وقت باش تلحق. دونك هاد لي 3 بوين لازم ناخذهم في عين الاعتبار في لي كالكول تاعي. بون هنا راني مديطايي. وعندي من ستاسيون 1 vers station 2. Bon, le paramètre تاعي سميتو T1. عندي le temps de transmission plus le temps de propagation. بون حاجه برك عطيت لكم معلومه في لافان تاع ليكزارسيس. عطيت لكم دي بي 400 كيلو بيت بار سكوند. عطيت لكم فيلوسيتي دو كابل هي 78%. واش معناتها فيلوسيتي دو كابل؟ كي نقول فيلوسيتي دو كابل تيغال 78%. واش معناتها؟ البورسونتاج تاع ما يضيعش لافورماسيون. لا كي نقول فيلوسيتي فيتاس. دونك واش معناتها هنا 78%؟ فيتاس. واش معناتها فيلوسيتي دو كابل 78%؟ محسوب 400 كيلو بيت بار سكوند الفيتاس تاعها 78%. بون بلا ما ندخل دي بي في لا ريبونس. معناتها لانفورماسيون تاعي تتنقل في الكابل تاعي بسرعه هي 78% من لا فيتاس تاع لا لوميير. هذا واش معناتها الفيلوسيتي دو كابل. بون كيبل فيلوسيتي كيقول لك فيلوسيتي كابل 78%. معناتها البيت تاعي ولا لي بيت تاعي يتنقلوا في الكابل بسرعه تساوي 78% من لا فيتاس د لا لوميير. اوكي. نرجع
نرجع تي 1 2 قلنا اللي هي الفواياج من ستاسيون 1 ستاسيون 2 قلنا طون دو ترانسميسيون بوكي قلنا من ستاسيون 1 ستاسيون 2 معناتها انا فاطره كيستيون هكذا مانيش فاطره بريبونس طرام كيستيون دونك راني راح من ستاسيون 1 ستاسيون 4 ستاسيون 1 ستاسيون 2 عندي طون دو ترانسميسيون اللي هو كيما شفنا من قبل 5 اوكتي ديفيزي بار دي بي بينار ديفيزي باكا هكذا وي. 400 كيلو ديلي. بيت بار سكوند بون هنا 5 اوكتي ما تنساوش بلي هنا عندي اوكتي وهنا عندي بيت دونك ما تنساوش تملتيبليو بار 8 باش يجيكم لي كالكول صحاح لو طون دو بروباغاسيون كيفاش نعرفو دونك الزمن يساوي المسافة على السرعة بكل بساطة دونك عندي لا ديستونس ما بين ستاسيون 1 ستاسيون 2 اللي هي 150 متر ديفيزي بار 0.78 سي اللي هي لا فيتاس تاع لا لوميير lumière. دونك شحال تلقاو التوتال تلقاو 100.64 ميكروسكوند بون هنا ثاني على حد علمي كانت كاين اون فوت ديرور بون بار فوت دي كالكول ايرور دو كالكول كوريجيتها دوك نعاود لا ميم شوز من ستاسيون 2 ستاسيون 3 دونك تي 23 دونك هذا البارامتر توجور لو ميم طون دو ترانسميسيون لو ميم بيسك عندي توجور 5 اوكتي ولا فيتاس ترانسميسيون لا 5 اوكتي 400 كيلو بيت بار سكوند دونك يتبدل غير وي كيستيون بصح وي شيخ تخوا هذوك ستاسيون غير كيستيون اني في لا كيستيون نقعدوك شغل نديفي وي باسكو علاش اني في لا كيستيون اللي راح ستاسيون 1 ستاسيون 4 دونك لا كيستيون اللي تجوز على ستاسيون انا 2 كنبغي نقول لك ستاسيون 3 باللي وي ما فهمتش السؤال تاعك قلت لك نو ماشي سؤال قلت لك اشاك فوا شغل كي نجيو نديفيزو على 400 غير في لي كيستيون برك 5 هذيك نديفيزوها على 400 غير في لي كيستيون برك وي بيسك في لا كيستيون قلت لكم لا طاي تاعهم 5 اوكتي شكون كان جا حيسقسيني ثاني شيخ في زيرو هذيك 78 فواسي ولا هذاك الشيء جوست يونيتي فواسي سي فواسي هذا وانا ليسباس هذا معناتها فوا برودوي بون لا فيتاس دو لا لوميير اللي هي بالتقريب 300,000 كيلومتر بار سكوند هكذا معناتها شحال 300 كيلومتر باردون معناتها 300 مليون متر بار سكوند 300 مليون متر بار سكوند هذه ضربوها 0.78 تلقاو لا فيتاس تاع السينيال في الكابل دونك نعاود لي ميم كالكول ستاسيون 2 ستاسيون 3 ستاسيون 3 ستاسيون 3 ستاسيون 4 دونك هنا بيسك عندي 230 متر دونك يزيد شويه الوقت بون مازالش بزاف باش تعرفوا باللي التاثير الكبير كاع جاي من طون دو ترانسميسيون اللي هي ابوبري 100 ميكروسكوند دونك هادو لي مور لا فيرغول اذا مانيش غلط هادو لي تاع لا فيرغول هما طون دو بروباغاسيون باسكو علاش تشوفوا بلي كاع مقارب لبعضهم كاع 100 مالغري كو لي لونغور ما بين لي ستاسيون ماشي كيف اوكي دونك تعرفوا باللي لا كونتريبيسيون تاع طون دو ترانسميسيون في لو طون توتال تاثر اكثر من لو طون دو بروباغاسيون بون دايره كنت تشوفوا كي ديفيزي تاع 120 متر على 178 لا فيتاس تاع لا لوميير دونك حتلقى فالور صغيره دونك هنايا عندي من ستاسيون 4 لستاسيون 1 كي نقول ستاسيون 4 ستاسيون 1 واش معناتها واش من طرام هنا اللي نهضر ريبونس دونك طرام ريبونس دونك الكات لحقت لها لا كيسيون دونك تبعت لا ريبونس لا ستاسيون 1 دونك انا عندي 16 اوكتي او ليو دو 5 وهنا لا لونغور 350 متر دونك شوفوا هنا كي زدت لا لونغور تاع لا ترام ولا الديلي تاعي ولا لو طون ولا 321,41 ميكروسكوند راكم معايا لحد الان وي دونك كنكالكولي لو طون توتال ولا لو طون ولا لو تي تاع لانو دونك عندي تي 12 تي 23 تي 34 تي 40 تي 41 وبيناتهم لي دي معناتها لو ديلي اللي تقعد فيه الطرام في شاك ستاسيون قبل ما تعاود تبعتها دونك لا ريبونس تلقى 2.21 ميلي سكوند مفهوم لحد الان وي وي صح
نروح على دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون بون عندي لا ميم كيستيون بصح هاد المرة اوليو باش توبولوجي انو عندي توبولوجي بوس. عطاني لا ديستونس ما بين لا ستاسيون 1 و 4 راهي 1200 متر. بون شكون يقدر يفكرني في لا توبولوجي بوس؟ يجو كامل في إين لين وحدة. تري بيان. دونك يجو كاع في ليني وحدة ولا ديرنيير ستاسيون ما يكونش فيها ان روتور، ما يكونش فيها ان كابل دو روتور لا ستاسيون دو ديبي. فوالا تعاود تفوت على ميم لي بريفيري. وزيد شاك ستاسيون فيها ان بورت كومونيكاسيون كيما كتشوفوا هنا في لانو. عندي ان بورت كومونيكاسيون اللي نريسيفي به، تبعوا مليح مع الكيرسور تاعي اللي نريسيفي به، وعندي ان بورت كومونيكاسيون اللي نعاود نبعث به. معناتها شاك ستاسيون عندها دو بورت كومونيكاسيون. باغ كونطخ في لا توبولوجي بوس عندي بورت كومونيكاسيون واحد. مام شاك ستاسيون عندها بورت كومونيكاسيون واحد، دونك هو اللي نريسيفي به هو اللي نبعث به. هو اللي نبعث به. شكون يقول لي لافونتاج تاع دو بورت كومونيكاسيون؟ اكسبليكينا في الكود. لا لافونتاج تاع لا توبولوجي انو يكون عندي دو بورت دو كومونيكاسيون. يقدر يريسيفي يونفويي في ميم طون. نو ماشي هذه السبه، ما تصراش ديجا هذه كاع. ما تصراش. ماشي ريسيفي ولا بعثو ميم طون. حكينا على لي توكن لي جيتون. وي قلنا جينيرالمون لا توبولوجي انو تخدم بالباساج تاع لي جيتون. معناتها كاين اون طرام قصيره اسمها جيتون تقعد غير دور ما تحبسش كاع، اللي تلحق له يعاود يرجعها للاخر، اللي تلحق له يبعثها لي موراه. غير كي يكون واحد يحب يبعث حيبعث ميساج يشدها عنده. دونك لو سول اللي يقدر يبعث هو اللي عنده جيتون. هكذا. دونك في هذا لو كا من خاف يصرالي ان كونفلي، من خاف دو ستاسيون يبعثوا على فوا. هكذا. وي. دوزيام افونتاج عنده علاقه بالريغلاج تاع لي زادريس. كيما شفنا في الكور شفنا وي قلنا لو سول اللي يقدر يبعث اللي يكون عنده جيتون، اللي يلحق له الجيتون هو لو سول يقدر يبعث، اللي يكون عنده جيتون. صح. سي ميساج قصير اللي يتبعثوه. ستاسيون 2 تعطيه 3 تعطيه 4 تعطيه 1 تعطيه 2 هكذا. وقتاش يحبس؟ كي تكون ستاسيون عند حبه تبعث تحكم الجيتون هذاك عندها تشدو عندها وتبعث. مور ما تبعث باش تطلق الجيتون. اوكي دونك في هذه الحاله نضمن باللي مستحيل زوج يبعثوا على فوا. حاجه ثانيه المليحه تاع دو بورت كومونيكاسيون كيما شفنا في لا ميثود انتربوس ولا بروتوكول دو كومونيكاسيون انتربوس. لا ميثود تاع لادريساج تاع لي زيسكلاف، لا ميثود كلاسيك هي كيفاش؟ كون عندك اون كارت الكترونيك يجو فيها واحد لي سويتش صغار. شفيتو لا هذيك اكسبليكيتها لكم ولا لا؟ دونك عندك اون كارت الكترونيك يجو فيها لي سويتش صغار يقولوا لهم لي ديب سويتش بيهم تريقل لي زادريس. قال لي سكلاف هادية فيها 5 مثلا بون نقولوا 3 سويتش ديرهم كاع ديرهم كاع اون معناتها لي سكلاف تاعي لادريس تاعها راح تكون 7 واحد اخر نديرها 100 معناتها لي سكلاف لادريس تاعها راح تكون 4 انسي دو سويت. دونك سي دي سويتش ميكانيك نريغليهم مانيوالمون باش نعطي لي سكلاف تاعي نعطي له اون ادريس هكذا. دونك سي اوبليجي كي نزيد لي سكلاف لازم نروح نريغل لادريس تاعو. بار كونطخ هنا في هذه الحاله ما يحتاجش هادشي، هنا بلاغ اند بلاي. هذا غير نبرونشي لي سكلاف تاعي. لادريساج كيفاش يندار؟ لا طرام كي تخرج من لا ستاسيون 1 لا بروشان اللي تلحق لها لا طرام تدي لا بريمير ادريس. بون نفترضوا لا ستاسيون 1 هي الماتر. دونك كي تبعث لا طرام الاولانيه اللي تروسيفي هي اللي تدي لادريس 0، دوزيام اللي تروسيفي لادريس 1، لا بروشان لادريس 2 انسي دو سويت. معناتها ما نحتاج باش ندير انا ريغلاج مانيوال.
دونك سوفي باك نبرونشي ليسكلاف تاعي والادريساج يندار اوتوماتيكمون. بون نعاود نجي لا توبولوجي بوس. دونك عندي لا ديستونس ما بين 1 و 4 1200 متر. دونك بيسك انا عندي توبولوجي بوس عندي بورت كومينيكاسيون واحد برك بور شاك ستاسيون. دونك ما يهمنيش 2 3 وين جايين. لا ولا لا. وي قبل لا ترام كانت تلحق للدو في توبولوجي انو تحكمها دو بوندون ان دوري دي باش تبعثها 3. في هاد لو كا لا عندي كابل واحد كاع مكونيكتين ليه. بار كونتر هنايا عندي 4 كابل معناتها هاد الكابل ماهوش مرولي مع هاد الكابل ولا مع هاد الكابل. بار كونتر في لا توبولوجي بوس كابل واحد كاع مروليين فيه. دونك ما يحسب ستاسيون 1 قبل ستاسيون 4. فوالا دونك 2 3 ما يهموش لي بوزيسيون تاعهم. داكور. دونك تي 1 4 نكالكوليها ديريكتومون من 1 ل 4. دونك عندي 5 اوكتي اللي هي لا رام كيستيون ديفيزي بار 400 كيلو بيت بار سكوند بلس دونك لا ديستونس عندي 1200 متر ديفيزي بار لا فيلوسيتي دو كابل. دونك نلقى 105,13 ميكروسكوند. شكون جا يسقسي دوكا؟ دوكا نكملو. دوكا تي 4 دوكا المرة ما عنديش انو معناتها الميساج تاع لا ريبونس يعاود لي من المام شومان اللي جا منو الميساج تاع لا كيسيون هكذا. دونك 16 اوكتي ديفيزي بار 400 بلس لا ميم شوز باش نكالكولي ديلي دو بروباغاسيون نلقى 325,13 ميكروسكوند. دونك لو توتال تي 14 بلس عندي دي واحد برك معناتها هو لو طون لا ستاسيون كدير فيه لو تريتمون تاعها قبل ما ترجع لا ريبونس ايت ايغالا 930,26 ميكروسكوند. دونك قارنوها اي رابيد بارابور رابيد. هنا 2,21 ميلي سكوند وهنا 930 ميكرو سكوند. مالغري كو شوفوا لا ديستونس هنا راهي 1200 متر. بار كونتر هنا هادو كي يديروا لاسون تاعهم كاع ما يلحقوش 1 كيلومتر. كي يديروا لاسون تاعهم شحال تلقاهم 700 متر هكذاك ابوبري. اوكي تقريبا. دونك هنا مالغري كو لا ديستونس كبيره لا ديوري ما شدلش بزاف باسكو علاش الميساج يروح ديريكتومون من 1 ل 4 ل 4 ل 1 هكذا. دونك لافونتاج تاع لا توبولوجي بوس بيسك عندي كابل واحد شاك ستاسيون. بون عندي كابل واحد يجوز على كاع لي ستاسيون. دونك لا ترانسميسيون لا ريسيبسيون يروحو ديريكتومون من ليكسبيديتور للديستيناتور معناتها ما كانش وقت يضيع في لي ستاسيون. بصح شنو البروبليم اللي في التوبولوجي بوس هو انت كي تجي تبروغرامي ولا كي تجي بروغرامي بروتوكول تاعك في كارت الكترونيك لازم دير حسابك ولا ترد بالك باش ما يصراش ان كونفلي. ترد بالك باش دو ستاسيون ولا دو اسكلاف ما يبعثوش اون ميم طون هكذا. دونك هذا واش كاين لا سيري. اللي عنده سؤال خلاص طلع بها. دونك مازلنا شويه وقت. نروحوا نشوفوا الكور.